تنظر إلى مستقبلي من زاوية الإعجاب، وعيني من زوايا الواقع المرتاب مرتابة، وعيني من زوايا الواقع المرتاب مرتابة. تعبت أفتح لنفسي باب وأغلق عليها باب، وجاريت الهوى وإن الهوى والنفس كذابة، وجاريت الهوى وإن الهوى والنفس كذابة. تعبت أرمي همومي للزمن واحمل هموم أصحاب، وغيري لو تحمل هم يرمي به على أصحابه، وغيري لو تحمل هم يرمي به على أصحابه. تعبت الورقة بالعز واستبدي رؤوس النار، تعبت انفض غبار الصمت والدثر بجلبابه. تعبت وشاب راسي والأمل في داخلي ما شاف صحافي غفلة التاريخ واتسلل من أهدابه، وصحاني معه وتعب هواجيسي بدون تعب، وساقتني أحاسيسي من الغابة إلى الغابة. 8 سنين وأنا أبحث على وصف الطبيب أعشاب تداوي علة الماضي وتكشف زيف الذكرى. تعبت وما لقيت إلا أصول النحو والإعراب، تشكك في خبر كان وتنفي صحة إعرابه، وتنفي صحة إعرابه. كأني كل ما صبيت روحي في صدور كتاب، أحس الشك يزرع في خلايا روحي أنيابه. كأني كل ما يممت وجهي ناحية محراب، أرى وجه الحقيقة من عيوني طاحت أغنابه. أمانة يا حروف المد والإظهار والإقلاب، تمديني بنور العلم مهما كانت أتعابه. لعلي ألتمس للشك من فيض اليقين أسبابه، وأحظى بالرضا وانسى هموم الشك وأصوابه. لأن يا نقوش العامرية آخذه للباب، أخذتني إلى حيث الخيال استنزف إعجابه، أخذتني إلى حيث استدار الكوكب الجذاب، وشاهدت الثريا قارنت من فوق محرابه. وما بين التراث الحي والمستقبل المرتاب إشارة كف، لكن للأسف من دون سبابه، وكف الزيف ترسم ظلها بين المطر والزاب، ولو ظلت على وادي سبا ما تنبت أعشابه. سقاها طيل وادي ثاه لامت ساقطت الأعناب، وسوقها سنان البيه في سوقه ومقلابه. وثار أخبار وما مالك السوق والمقلاب، فهم الرب والباشا وهم انصار واربابه. وحاخامات ظلت تنحت الأسماء والألقاب، لأنه ما يغش الدين إلا من تسمى. من المسؤول يا شط العرب عن شطشطة الأعراب، من المسؤول يا دور الأدب عن دور آدابه، من المسؤول يا حبر القلم عن صحة الطلاب إذا كان الألم صاب المعلم قبل طلابه. من المسؤول يا بيروت عما ينشر الكتاب، من المسؤول يا طالوت عن جالوت والهابة. تطرف طائفية قومية فوضى فرق وأحزاب، تشتت فكري خلى الفكر يلعن فكري من جابه. متى يا العامرية تخرجي حلمي من السرداب، متى يا روح عامر تفتحي للنور بوابة. أنا ملت عيوني كل ليلة طلعت المرقاب، على نفس النجوم ليلها طلعت تتشابه. أنا شجرت قلبي بالوفا يوم السنين أجداب، وخاويت الألم يوم الألم كشر عن اليابه. أنا يا صاحبي من مجتمع ما يقبل الإرهاب، ولا يقبل جيوش الغرب تتمركز على أبواب. غدا يا كاتب التاريخ نفتح للحديث أبواب، ونفضح كل من فرط في الأقصى وضحى به. ولو طابت جروح القدس جرح الأندلس ما طاب تواشيح الألم والحزن منقوشة على أبوابه. غدا يا صاحبي السجن نمسح دمعة الأحباب، ونفرح بالحبيب اللي شكا من غيبة أحبابه. غدا مهما غدا حتى ولو يطلع غدا كذاب، سنصنع من إرادتنا غدا مشرق ونحيا به.